السلام عليكم ومرحبا بكم شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم طاجين ديال المروزيه بالدجاج بالعناق والجناوح. عندي هنايا طاجين درت فيه الدجاج، درت البزار، الخرقوم، سكينجبير، القرفه، الزعفران الحر، القزبر يابس، بسيبيسه وقع قلة، وشوية ديال الملحة والقرفه، معلقه صغيرة من الحاجة، تقريبا معلقه صغيرة من الحاجة، ومعلقة صغيرة ديال السمن، وبصله كبيرة مشلضه، كنحرك هذيك الدجاج مع ديك القامة. وكنضيف له واحد جوج رويصات تاع الثومه، وكنغطي على الطاجين ونخليه تيتشحر مزيان. بعد ما تشحر الطاجين كنضيف ليه واحد تقريبا معلقه صغيرة ديال القرفه، وضفت نص كاس تاع الماء فاش يطيب مع ديك البصله. كنضيف الزبيب بعد ما طاب الطاجين وعريت عليه، ضفت ليه الزبيب بعد ما غسلته، وكنزينو باللوز افيلي وكنقدموه بالصحة والراحة.